تاريخ السرقات العثمانية في الحرمين الشريفين. رغم أهمية الحرمين الشريفين وقدسيتهما عند المسلمين، نجد التاريخ العثماني ملطخاً بالاعتداءات عليهما رغم كل الدعاية العثمانية الكاذبة. وبالتفتيش بين صفحات التاريخ تظهر الحقيقة كما هي. رغم أن القائد المسلم صلاح الدين الأيوبي أول من أطلق على نفسه لقب خادم الحرمين الشريفين، سجل العثمانيون تاريخاً مزيفاً وضعيفاً بعد أن لقب سليم الأول نفسه بذات اللقب، مفتخراً بأنه أول من حازه بعد صلاح الدين الأيوبي. ورغم تنافي الأولوية في اللقب، تظل خدمة الحرمين الشريفين أسمى من الألقاب، فالتاريخ يسجل بالأفعال والشواهد فقط. مزاعم تقديم الدولة العثمانية الخدمات للحرمين الشريفين غايتها الدعاية الإسلامية بسبب سيطرتهم على بقعة جغرافية كبيرة من العالم الإسلامي، حيث يرونها فرصة لإضفاء طابع يجعل سلطتهم محل قداسة حسب ما كانوا يسعون إليه، لكنها لم تنجح. ففي التاريخ لم يذكر أن سلطاناً عثمانياً قام بزيارة الحرمين الشريفين، حتى أن التاريخ لم يذكر أي بعثة حج قادها سلطان عثماني على الإطلاق. تركت الدولة العثمانية جزءاً كبيراً من العالم الإسلامي يعاني من إهمال سياسي واقتصادي، حتى أنها تركت الخليج العربي للطموحات الأوروبية الاستعمارية. ولم يستجب العثمانيون للصرخات المسلمة في الأندلس، فنمى الوعي السياسي بشكل أكبر لدى سكان الجزيرة العربية، وباتوا يدركون حقيقة الأتراك العثمانيين جيدا ويعون جرمهم وقباحة حكمهم وطغيانهم. لذلك وقف شعب الجزيرة ضد مشاريعهم ورفضوا الهيمنة العثمانية عليهم، فدعموا الشرعية الوطنية المتمثلة في أئمة الدولة السعودية منذ نشأتها أول مرة، وحتى عهد مؤسس الدولة السعودية الثالثة الملك عبد العزيز. وقد سجل التاريخ محاولة عثمانية لتحقيق مشروع باسم أحد أفراد الأسرة السعودية في الدولة السعودية الثانية كي يتسلم الحكم باسمهم، ولكنهم واجهوا رفض السكان لهم أو من يمثلهم، فكانت مشاريعهم الاستعمارية تفشل واحدة تلو الأخرى. بعد أن ضمت الدولة السعودية الأولى الحرمين الشريفين تحت رايتها، اشتعلت الدولة العثمانية غضبا وبدأت بالتحرك ضد الدولة السعودية. فوصول الدولة إلى الحرمين الشريفين يعني إنهاء حكمهم الإسلامي الذي يدعون، فقد سعوا للتحالف مع قوى أجنبية بريطانية لإسقاط الدولة السعودية الأولى. حين استولى العثمانيون على الحجاز، اكتفوا بإقامة سنجقية في جدة لمراقبة الأحوال في مكة المكرمة، رغم بقائها تحت الحكم الذاتي للأشراف. فلم يذكر الأشراف أي خدمات عثمانية للحرمين إلا بعد ضغط ومطالبات منهم، والرد يكون بشيء يسير من المساعدات المالية لضمان استمرار حكمهم عليها. بعد 9 سنوات من استيلائهم على الحجاز، تحديداً في عام 32 و900 للهجرة، استباحوا الحرم المكي بأعمال شنيعة، وتهجموا على بيوت الناس لإخراجهم منها، وأتلفوا المساكن والأمتعة وفسقوا بالنساء، وسرقوا الأكل من السوق وتمادوا بالأذى.
انتهك العثمانيون حرمة الحرمين الشريفين في كثير من الأحداث التاريخية، منها ما فعله فخر باشا في المدينة المنورة في الحادثة الشهيرة سفر برلك، فقد هجر أهلها وسجن من علمائها ووجهائها ما يزيد عن 170 عالماً ووجيهاً، ثم نفاهم إلى الشام والأناضول كسجناء خلال الحرب العالمية الأولى. مآسٍ مروعة شهدها أهل المدينة على أيدي الأتراك لن يغفرها لهم التاريخ، حتى ذكر أن فخر باشا ما خطب يوماً على منبر المسجد النبوي إلا ونال العرب منه سباب وشتام ووصف قبيح ودنيء، وهو العثماني الذي أحاط الحجرة النبوية والقبر الشريف وساحات الحرم بالمتفجرات، مهدداً بتفجيرها بلا أي حس ديني، ذلك حين ضيق عليه الخناق، وقد قام قبلها بسرقة المقتنيات النبوية من حجرة النبي وإرسالها إلى الأناضول. وفي تاريخ سلطانهم الذي يتباهون به سليمان القانوني تفاصيل سوداء لن تنسى، وذلك بطلبه سرقة قطع من الحجر الأسود ليزين بها عرشه، وقد كان آخر عهد العثمانيين بالحرم المكي اعتداء يشوه تاريخهم ويكشف زيفهم الديني والإسلامي. حين أعلنت ثورة الشريف حسين بن علي عام 34 و300 وألف للهجرة، قامت الحامية التركية بإطلاق مدفعياتها على الحرم المكي من قلعة جياد، وأصابوا الحجر الأسود وجزءاً من ساحات الحرم وصحن الطواف، حتى اشتعلت النيران في أستار الكعبة المشرفة.